انا جاي اقول لك ليه ما تشتريش البوكو ووتش لو وقعت في طريقك، وما تنصحش اي حد ان هو يشتري الساعه دي. تيجي تقول لي الله، طب لما جاي تقول لي ما تشتريهاش عامل فيديو ليه؟ عشان غيري هيقول لك اشتريها. فعشان ما تقعش في الغلطه دي انا جاي اقول لك ليه ما تشتريش ارخص ساعه، او خليني اسميها باند في شكل ساعه في السوق، خصوصا انها من براند قويه وان بيتقال عليها ساعه مش باند، لان زي ما انت شايف كده هي ساعه بس. يعني هتعرف ليه. طب في الاول كده ايه المميزات اللي في الساعه دي اللي بتقدمه لي قصاد سعرها؟ بص يعني ما تاخذنيش، بس انا لو جاي اكلمك في المميزات فتاكد انها المميزات اللي موجوده في اي بند، سواء بالسعر ده او باقل منه بس من براند مضروبه او اعلى منه. اللي هي المميزات الاساسيه: شاشه اوليد مقاسها 1.6 بوصه بدقه 360 في 320، واخده الشيب بتاع ابل ووتش زي ما انت شايف كده. فيها تقريبا اكتر من 100 مود تمارين، 3/4 معرف يعني زي ما تقول كده فيك، يا اما ما تكونش بتستخدمهم اصلا. يعني بدل ما تديني مود لرياضه الهوكي يظبط اي حاجه في الساعه، بس البطاريه بتعيش. يعني قعدت معايا اسبوعين شغل متواصل، طبعا بيقلوا على حسب لو في يوم زودت من استخدام الميوزك كنترولر او مشيت كتير فبتعد كتير وهكذا. يعني والاستخدام معقول اسبوع اسبوع ونص، وده رقم مش سيء. واللي مش سيء برضو انها بتغطس تحت الميه لغايه عمق 50 متر. دي كده المميزات خلصت. تعال بقى اقول لك ليه ما تشتريهاش. وانا مش عايز اطول عليك في الفيديو ده، عشان لو فعلا كنت قررت تشتريها ترجع عن قرارك بسرعه. اولا وبسم الله كده، الساعه دي ما فيهاش دعم للغه العربيه. يعني جات لك نوتيفيكيشن عربي، شغلت اغنيه عربي، لا هتعرف ايه نوتيفيكيشن ولا هتشوف اسم الاغنيه ده ايه. ده اول حاجه. فانت اكيد كده مش هتجيبها عشان النوتيفيكيشنز. لو كده اروح اجيب بند ارخص وهتجيب لي النوتيفيكيشنز العربي اللي انا عايزها، وبارك الله في رزقك. تاني حاجه، وبرغم انها تندرج تحت تصنيف الساعات فهي ما فيهاش سماعه. يعني اي حاجه جايه لك هتعرفها بالفايبريشن والشاشه. واقول لك كمان، فاكر النوتيفيكيشنز اللي مش عربي اللي قلت لك عليها دي هتشوفها، بس ما فيش اوبشن انك ترد عليها، انت هتشوفها بس. طب سميتوها ساعه ليه يا جدعان؟ ما تفهمش. الاستراب بتاع الساعه بيتغير، حاجه حلوه اهي، بس الزرار بتاعه دوسته ولا كانك بتزق عربيه نقل لوحدك، صباعك هيجي له تشنجات، فاهم؟ نفس الكلام بالنسبه للسايد بوتن، بس على اخف شويه يعني، لا بتستخدمه يعني. لكن الاستراب بوتن او الزرار بتاع تغيير الاستراب ده ما تفكرش فيه، انت جبتها بستراب اقعد بيه اكرم لك لغايه ما تبدلها او تجيب غيرها. ونيجي بقى للسوفت وير اللي انا معرفوش. يعني هي الشركه ما اعلنتش اصلا عن ايه هو السوفت وير اللي مستخدم في الساعه دي. يعني انت في 2022 تستخدم جهاز بسوفت وير ما تعرفوش، زي ايام نوكيا كده. بس حتى السوفت وير اللي مش معروف ده، عارف، ما فيهوش ميزه كده، عادي، سوفت وير عادي. حتى الايقونات بتاعته ما فيهاش ليبلز، اسامي التطبيقات اللي جوه الساعه مش مكتوبه. لا ومش كده بس، انت عندك 3 تطبيقات تقريبا نفس اللوجو. يعني لما تيجي تبص كده هتلاقي ان الالارم والستوب ووتش والتايمر كلهم عباره عن ساعه. فانت تاخد لك حبه وقت عشان تتعود مين فيهم ايه، وما توقعش انك هتتعود بسهوله. ويمكن النقطتين دول اللي خلوني افهم ليه الموقع بتاع الساعه مش حاطين ولا صوره لقائمه التطبيقات. يعني كل الصور لشاشات القياس، اكسجين قلب بتاع، بس مفيش لقطه واحده لقائمه التطبيقات. واصلا اللوجوهات اللي محطوطه مع درجه تشبع الالوان في الشاشه تحسسك انك هتدوس على ايقونه منهم كده في مره هتلاقي الساعه بتقول لك. وخد عندك بقى من ضمن مشاكل السوفت وير مثلا ان النوتيفيكيشن اللي هي مش عربي بتظهر لك اكتر من مره. يعني انت دلوقتي موصل الساعه بالموبايل، النوتيفيكيشن الواحده هتجيلك اكتر من مره، اللي هو طب ليه المزاوله؟ والريموت شاتر اللي قلت لك عليه من شويه ده ما بيشتغلش على طول. لا ده اصلا اوقات كتير الموبايل ما بيستوعبش ان في ساعه متوصله بيه عشان تديله اوردر الشاتر، اللي هو تفضل فاتح الكاميرا وتدوس على الساعه وبتاع، ما فيش. بس لا ما انكرش برضو ان في مرات اشتغلت، فانت دافع مش عارف 1000 وكام او 2000 وحبه حاليا عشان حاجه تشتغل حبه وتقفل الحبه. عنيف انا شويه مع الساعه دي. اصل برضو العقل زينه. يعني انا ما عنديش مشكله انك تديني منتج بمليون جنيه وهو ثمنه 2000، بس مش يوم ما تبيعهولي بمليون جنيه يبقى ناقصه فيتشرز في منتج ب 500 جنيه. يعني برضو هو التسعير ده بتاعك، بس المميزات ما تضحكش عليا فيها عشان بس يبقى اسمك ارخص سمارت ووتش في السوق. ده اوقات كتير كمان الساعه ما كانتش عارفه اني مشغل موسيقى على الموبايل، فالميوزك كنترول سيستم في البطيخ. طبعا ما تستناش منها اي نصيحه رياضيه او تمرين تقولك اعمله مثلا في حياتك، ما تستناش حتى انها تقولك خد بالك من نفسك. يعني هو مود زي ما قلت لك كتير جدا بس على الفاضي. فالخلاصه اني ما انصحش اي حد بصراحه انه يشتري الساعه دي البوكو ووتش. لا يا معلم، انت بنص الفلوس دي تقدر تجيب اي بند هتديك نفس الفيتشرز واكتر شويه كمان. لاني ما افتكرش اني قابلت بندات كتير اللهم الا قل اللي ما بيدعموش اللغه العربيه في النوتيفيكيشنز، فدي لوحدها تخلي البوكو ووتش هي ارخص ساعه في السوق. بس اللي ما تشتريهاش. تشتري ايه؟ تشتري مني. شوف الفيديوهات اللي هنا، شوف الفيديوهات اللي هنا، تشترك في القناه عشان اللي جاي غير اللي فات، ولايك للفيديو لو عجبك، وفوتني بعافيه. بسيطه خالص.